ريتو الفيديو هذا ممنوع على العباد اللي تخمم باش تعرس. اليوم باش تعرس في تونس يلزمك اقل شيء 50 مليون. لا حول ولا قوة إلا بالله. كانك من الناس اللي يعانيو في كل saison تاع عروسات من وقتاش نفرحوا بيك، فماشي حويجه، هاني باش نعطيك liste اخشم بها كل واحد يتجرأ ويسألك على عرس. واتجوز اتجوز اتجوز. الشباب ما عادش يحب يعرس، جملة ولينا نسمعوا فيها كل يوم وخاصة في الصيف وقت اللي تتعبى الدنيا الكل بالعروسات، واحد في البذخ وواحد عرس صغيرون. باش نعرسوا في المرام. كل قدير وقدره، اما اقل قدر نتاع القدير 50 مليون، هذا كان مش اكثر. هاتوا الفلوس اللي عليكم. هيا مدك ال calculatrice واجا نحسبوا مع بعضنا تكاليف العرس من طقطق للسلام عليكم. جيناكم خاطبين راغبين، هذه وحدها برك تتكلف. هيا شد عندك الخاتم، سوم جرام الذهب اليوم وصل 230 دينار، يعني اقل خاتم مليون. مليون مليون مسكين. وما يمشيش وحده، يلزم معاه يا مونجيلا ولا فردة، اللي الوحدة فيهم بالقليل تتكلف 2 ملايين. نعم، 2 ملايين وانا قاعد لي من فلوسي. وان شاء الله العروسة تطلع ما تعرفش Rolex. وبالطبيعه ماشي تخطب يلزم تهز لنسابك يحلي، وال pâtisserie عاد اللي دوب ما يسمع اللي هو جاتو نتاع خطبه يولي اقل حاجة 400 دينار، وال fleuriste يحسب لك البوكيه ب 150 دينار، والحلو كيلو ب 70 دينار، والسلة 60، نقولوا هذوما بيناتهم 400 دينار، نزيدوهم ال jus اللي تقريبا 150 دينار، وكان عملت شوية ديكور في الدار ما اقلش من مليون. يحسبوا معايا قد وصلنا توا؟ 5 ملايين و380 دينار الخطبة أكاهو. وعائلية زادة بعد الخطبة نبداو نحضروا في الدار، مع العلم بنيين الدار ماهوش داخل في الحسبة هذه راهو، donc نكري. وتوا أقل كري في حومة شعبية 500 دينار، خلي نقولوا احنا حومة باهية شوية 800 دينار، ومعاهم شهر ضماد هذا مليون و600، ومازلت ما حطيتش ساقيك في الدار. بتحطي نفسك في مواقف بايخة. ومن بعد نتلفتوا لك العروسة اللي تبدا تجري على الزهيز بين service الطاولة، service الشربه، الحوت، jus، تاي، طناجر، وما لازم الكوجينه الكل. هذوما وحدهم بالقليل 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 3 ملايين كان باش تزهز من السوق. وعندنا جهات في تونس في عاداتهم المراة هي اللي تشري l'électroménager، بين الغاز، ال four، micro-ondes، frigidaire، ال mixeur، ال batteur، توا هي خلطت عليهم ال air fryer ومعاهم l'aspirateur. نقولوا هكا سكرنا بالقليل بالقليل 7 ملايين. الريدوات من السوق 600 دينار، الفرارش والمخادد نقولوا 700 دينار، و les tapis وكا جو بين الصاله بيت النوم نحطوا 900، وهذوما باقل اسوام موجودة في السوق راه. وكمل شوية حوايج على السيكان، على مكياج، على برفانات، على صبابط وكل فازات، حط عليهم 4 ملايين، وهذوما الكل يوليو 17 مليون و800. نرجعوا لكرويجل، اكثر حاجة تفجعوا في العرس ال meuble نتاع الدار، اقل بيت نوم 4 ملايين ونص، بيت الصاله 3 ملايين ونص، بيت الفطور 2 ملايين ونص، meuble télé 600 دينار، يوليونا 34 مليون و280 دينار، واحنا مازلنا ما بديناش في حوسه العرس. دخت توا نمشيو للضرب الصحيح، ليلة العمر طلي بالابيض اللي باش يكون فيها ليلة حنة العروسه، حجمتها وروبتها اقل شيء يتكلفوا مليون و600، زيدهم كريساله 3 ملايين، اما صعيب ترخصها ب 3 ملايين، معاهم الحلو و jus وتاي بالبندق حط عليهم مليون و500، اكيد dragées و les accessoires نتاع الحنة 400 دينار، والعشاء عاد هذاك قضيته على الراجل اللي العلوش وحده فيه يتكلف مليون و700، ومع شوية قضية وخضره يجيو 2 ملايين ونص، زيدوا مخلص الطباخ 500 دينار، هذوما 9 ملايين و500 في ليلة الحنة اكاهو. تزيدش العروسة شوية حمام ضيافات، هذوما بالخفيف 2 ملايين، وهكايا نسكروا 11 مليون و500. نزيدوهم من حسبتنا القديمة، توا وصلنا لقداش؟ تولي 45 مليون و780 دينار. نعاودوا نرجعوا للعروس اللي عنده القفه باش يهزها واللي هي العلاقة، سومها 600 دينار، حتى هزين القفه طلع غالي، مع الكسوة اللي يهزها في الكنستروي ولا الملاء اللي يتكلف اقل شيء 3 ملايين، معاها كان باش يعمل هو سهريته 4 ملايين ساله، 3 ملايين فرقه، و3 ملايين اخرين عشاء، يجيو 13 مليون و600. في بالكم اللي احنا خلطنا ال 50 مليون ومازلنا ما خلطناش ليلة العرس؟ وحتى لو كان حبوا يلموا يديهم ويعملوا عرس في البلدية باقي شيء. الحجامة والروبه 3 ملايين و500، حجامته هو وال costume نتاعو مليون ونص، البلدية يظهر لي مليون و500، الصياغة 6 ملايين، والورد وزينه الكرهبه و bla bla bla. هيا وين وصلنا؟ 62 مليون و880. هذا الكل حسب. حسب اقل التقديرات راه. وهنا عندك حلين: يا تعمل عرس بالسكتة وتجيبها تعيش معك في داركم، يا تخلع بانكا وفي عوض ما تدخل القفص الذهبي تدخل قفص gris. يلا انا تو نهز الليستة هذه لامي باش تفهم اللي العرس هذا نلغوه، وانتم خلوا لي في les commentaires قداش يتكلف العرس حسب ليستتكم.